تقارة. تقارة عندك؟ لا والله خلصت. تتعاطى؟ إيه. ليش؟ تعلموا جماعة ولا تعاطى. زين هسه انت متعاطي؟ متعاطي هسه؟ لا. ها. ما تشوفني متأذي كلش، ما متعاطى هواي. يعني من ورا التعاطي ايش صار بيك؟ اي. وليش هيك تسوي بنفسك؟ ما وليش ايش تسوي بنفسك؟ انتم تتخيلون الموضوع اللي دا يصير انه هذول الناس ما دا يعوفوه، ما دا يسدون الموضوع، لا دا يطولون خلق. زين ليش ما تروح المستشفى تتعالج؟ ما اخاف خاف. ليش بالعكس تخاف؟ ترى بالعكس. المستشفيات جاي تستقبلك، هذا الموجود يستقبلوك. المستشفى هناك. ما اخاف. لا بالعكس. تستقبلك، بالعكس تعالج ترجع طبيعي. ليش الحالة مالتك؟ من يشوفك انت جاي مقبل على ياخذوني الشرطة. ترجع الطريق الصحيح. بالعكس هم الشرطة من ياخذوك ياخذوك للمستشفى عم على الامد يعالجوك. فعلا يعني هم يدعموك، الداخلية ووزارة الصحة مخصصة مستشفيات لمعالجة مثل هيك حالات، انه المتعاطين اللي وصلوا لمرحلة وحسوا على نفسهم وصحوا على نفسهم انه لا، انا وين رايح، وين هذا الطريق، اريد اتعالج. واذا انت تخاف من هذا كله، احنا نجي وياك ونقول لهم هذا اخونا، احنا نتحمل كل الامور.